السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنديرو التمرين ليكزرسيس دو ديال راتراباج 2018 2017 2017 2018 راتراباج ديال الالجبر. نديرو ليكزرسيس دو البارتي الثانية. البارتي ان راه غوزيد غير ليكواسيون، راه عارفين كيفاش تحلها، دير لها ديال طاغ تخرج ليكم. البارتي الثانية عندنا واحد البلان ميني، عندنا لافيكس دو ا واحد زائد اي لافيكس دو بي واحد ناقص اي. قالك donner l'expression de similitude indirecte S qui lisse le point A invariant et transforme le point B en B'. L'affixe moins 1 plus 1. ندير السؤال الأول. السؤال الأول واحد. السؤال الأول كيقول لك عطيني similitude indirecte. l'expression de similitude indirecte كتب sur la forme S de Z égale à Z bar plus B. هادي similitude indirecte. كتب بحال هكا. قالك في الكسيون عطيني similitude indirecte بحيث واحد البوان ليسي ان لو بوان ا انفاريونس. كتعني انفاريونس يعني غير متحركة، يعني السيميليتيد ديالها كتبقى نفسها غير متحركة، يعني اس دو زد ا كتساوي زد دو ا بحال هكا. زد دو ا ولا بحال هكا، كتب زد دو ا ايكال زد كتبقى فيكس. وعاوتاني قالك transforme le point A en point B seconde. l'affixe ديالو هي moins 1 plus I، يعني S de Z de B إيكال هو Z بسكوند. يعني كتبوهم زد دو ا شحال كتساوي هي واحد زائد اي كتساوي هي زد بي كتساوي زد بي بريم كتساوي ناقص واحد زائد اي كان هي ا البار ديال واحد ناقص اي بلس بي. كتساوي هي واحد زائد اي البار ديال هذه هي واحد ناقص اي زائد بي، والبار ديال هذه هي واحد زائد اي بلس بي. نخرجو او بي نحولو هادي اللي هنا تولي امان. هاد الاكسبرسيون كلشي نعوضوه لهنايا. هاد بي اللي كاين لهنا نعوضو به هادشي. نختزلو بهادي وبهادي، اش تبقى لهنا هي ناقص واحد
زائد إي. اختيارات تبقى هي دو أ، يعني المعامل ولي بليس تولي بليس أ إي، تولي بليس أ اللي هنايا هادي تقل هنايا، تقل هنايا بليس أ إي، وهادي مع هادي مع البليس تولي دو أ إي بليس إي بليس أ. يعني هادي تمشي مع هادي، نفس الإشارة تمشي معها. نحولو هاد واحد لهنايا غيولي ناقص جوج كيساوي هو دو إي أ. يعني أ شحال كتساوي، نحولو هاد اللي هنايا تولي ناقص جوج على دو إي، هي ناقص واحد على إي، نضربو في موائل الفوق والتحت تولي هي إي. يعني أ كتساوي هي إي. هاد أ نمشي نعوضو هاد لهنايا في لهنايا، نعوضو عليه شحال تخرج لينا، يعني بي كتساوي واحد زائد إي ناقص إي في واحد ناقص إي. هي هادي صحيحة، هي واحد زائد إي ناقص واحد في ناقص إي ناقص إي، وناقص إي في ناقص إي، هي ناقص واحد، هي ناقص واحد، هادي هي ناقص إي، وهادي بليس وإي في إي، هي موانسة بقات موانسة، يعني هادي مع هادي وهادي مع هادي، دونك صفر. دونك السيميليتي تكتب سيغ لا فورم اس نكتبو له اس دو زد بصفة عامة كتكتب هي أ شحال هي إي فوا زد بار، هي هادي السيميليتي بصفة عامة. في السؤال الثاني قالك سوا اير لا روتاسيون دو سونتر او et de argument P sur 2 donner l'expression de. السؤال الثاني قالك اعطيني الروتاسيون دو سونتر او دو سونتر او l'angle de rotation هي P sur 2 و donner l'expression de R بصفة عامة en général. هذا البارتي الأولى السؤال الثاني. البارتي الثاني قالك اعطيني كالكوليا الروتاسيون الروتاسيون أ، يعني الروتاسيون الروتاسيون أ، يعني هادي إر دو أ. الكالكوليا هادي من بعد قال كالكوليا إر دو بي. ليطاب الأولى نساو ديك ليطاب الأولى ديال الكيستيون الثاني هي إر الإكسبونونسيال هي إر إيكالا إر دو زد إيكال إكسبونونسيال إي تيتا زد موان أوميغا بليس أوميغا. عندنا تيتا وعندنا أوميغا، هي زيرو، هي المركزية إي تيتا سيغ دو زد موان زيرو أوميغا هو المركز، هو أو هي صفر، يعني الإكسبونونسيال بي سيغ دو إكسبونونسيال بي سيغ دو. عندنا كوسينوس صفر واش تبقى هي إي فوا زد، هي هادي إغ دو زد، هي هادي إغ دو زد إي زد. هي هادي. ومن بعد قالك عطيني
R rho R1. نمشيو نديرو لكن نخرجو R دو A هي I في Z دو A I فوا Z دو A هي 1 زائد I. Z دو A هي 1 زائد I. هي موان 1 بليس I. يعني هي موان بليس. رسموا واحد الشكل صغير نبينو فيه هاد الشي. يعني عندك ها فين جات، ها واحد ها اي إيكغيك. كيفاش كترسمو عدد العقدية. وعندك بي عنده إكس إيكالا 1 و إيكغيك إيكالا موان 1 بارتي الإيماجينير إيكالا موان 1 هي بي. نجي نحسب ليها هاد الغوطاسيون خرجت لينا اي زد. ما نجي نحسب لها خرجت لينا هي موان هي موان 1 بليس اي. خرجت لينا هي بي. خرج لا باش هي خرجت لينا لا عفوا خرجت لينا اللي هنا عندنا هادي شنو هو هذا الغيال. هو هذا الغيال يعني ها موان 1 الإيماجينير بليس هي اللي هي أسوغوند. هي دي أسوغوند يعني يعني سيمتر بارابور أو إيكغيك. من بعد نخرجو R دو A. يعني هي R دو A. يعني هذه خرجت لينا في الأول. يعني هي I فوا R دو A. هي خرجتني في الأول. هاد زيد نعوضوها ب R دو A. نعوضوها ب R دو A. هي هادي I R دو A. عندنا R غون R دو A. هي R دو A. هي هادي بحال هكا. بحال ملي يمكن دير جي غون اف دو اكس كتساوي هي جي اف دو اكس بحال هكا. بحال هاد المفهوم. كتمشي تعوض ار دو ا اللي خرجت لك قبيله. هي موان 1 بليس اي. يعني تقلب يعني تولي هي موان. يعني هي موان 1 وهذه في هذه هي موان اي. يعني موان يعني ها هذه أبريم. هذه أسوغوند. أسوغوند عاوتاني فين جات. أسوغوند فين جات. هي هذه R غون R دو زد دو A ولا زد A. هي هذه بحال قلتي هذه أونتي سيمتري. هذه أونتي سيمتري. هذه أونتي سيمتري. أونتي سيمتريك. هاد أونتي سوفون هنا سوفون المركز. هادي سوفون المركز
المركز أنتي سيمتري سويفون المركز. علاش قال لك في الأول، قال لك في الأول سوائر ان روتاسيون دو سونتر أو ها هو السونتر ديال الروتاسيون هو هذا. إذا السونتر ديال الروتاسيون هو هذا، ها هو السونتر ديال الروتاسيون هو هذا، ولونغل هي بي سيغ دو، ولونغل هي بي سيغ دو، ولونغل هي بي سيغ دو، هي هادي بي سيغ دو، هادي بي سيغ دو. يعني ها فين كانت، ها فين كانت في الأول غدير واحد السيمتري بارابور إيكغيك. هاد لونغل هو لونغل هو بي سيغ دو، وهاد بي سيغ دو كاين لافيكس ديالو هو إي. ها هي إي، ها هي. ومن بعد دارت عاوتاني أونتي سيمتري سويفون أو إكس. من دارت سويفون أو إكس طلعت في بي سكوند. بي سكوند راهي أونتي سيمتري. هادي سيمتري، ولكن هادي معادي أونتي سيمتري. لاكس هو البوان هو أونتي سيمتري، كتكون سويفون بوان أو. يعني ها فين كانت دارت واحد الغوطاسيون تاع لهنايا بي سيغ دو، دارت واحد الغوطاسيون بي سيغ دو، هاهي بي سيغ دو. ومن بعد عاوتاني دارت واحد الغوطاسيون، هادو لاصوم ديالهم بي سيغ دو، بي سيغ دو. هي هادي كيفاش داروا، تحولت من لهنا ومن لهنا لهنايا. وكذلك مثال تاهي بي غدير نفس هادشي بي، غدير نفس هادشي باش يعطيك بسكوند. بي تكون لهنا يعني الروتاسيون تكون لهنا، يعني بسكوند تكون لهنا، بسكوند تكون لهنا، يعني تكون ببريم لهنايا، ببريم تكون لهنا، بسكوند تكون لهنا. نكملو نخرجو الاخر عاوتاني هي ار رون ار دو ا، ار دو بي هنا عفوا ار دو بي. كيما هادي كيما نفسها، يعني هي اي ار دو زد دو بي، ار زد دو بي، ار زد دو بي. يعني نمشي نخرجو ار دو زد، ار دو زد دو بي. عندنا هي اي زد دو بي، نعاودو زد دو بي بالقيمة ديال زد دو بي هي واحد ناقص اي. اي في اي هي موان زان هي ان بليس اي. هي فين جات، هي بس هي الروتاسيون الأولى فين جات، هي فين دارت بسكوند. هي الروتاسيون الأولى اللي هي الروتاسيون الأولى. الروتاسيون الثانية من غدير هاد الروتاسيون غو الروتاسيون الأخرى، يعني من غادي تعاود لين طيحي في هاد بسكوند. ندير الروتاسيون تانية غو كتساوي هي اي فوا هادشي بليس اي. ديما المركز هو دي من هاد اونغل هي بي سيغ دو، دي من هاد اي هي بي سيغ دو. ايماجينير ديما كيكون بي سيغ دو، يعني هادي في هادي هي موان اي بليس اي. عفوا هادي ان موان ان، هي اكس هي موان ان، هي اي فين هي موان ان، ها اي هي بسكوند. هادشي فين جات. نكملو صافي، حنا خرجنا هادو، نزيدو نكملو على السؤال الثالث. قالك عندنا دوني لو سونتر اي لو رابور de l'homotité H qui transforme le point O en point O'.
d'affixe moins 1 plus 1. Et le point n d'affixe 1, 1. En n prime d'affixe 1 3 n. أعطينا لكم بالفيكتور. أعطيكم هذيك أ، أعطيكم أو هي موان 1. أعطيكم ان، أعطيكم سيغلو، أعطيكم ان سكوند 3. هذا يعني زد ديال او بريم هي هذه اكس هي موان 1، وهذه اي، وهذه ايكغيك بليس 1 في اي، لأن 1 في اي راه هي اي. وكذلك مثال زد دو ان كتساوي هي 1 اكس هي 1 و ايكغيك هي اي، هي اكس بليس هي اكس بليس ايكغيك بحال هكا كتكتبها. عندك زد دو ان سكوند هي 1 بليس 3 اي، ها هي هما. ناقص 1 زائد اي، عندك زد دو ان هي 1 زائد اي، زد دو ان بريم هي 1 زائد 3 اي. الرسم 1 ناقص 1 ناقص 1، هذه اي ايكغيك، هذه اكس ناقص 1، ها ناقص 1 هي زد بريم ناقص 1 هذه. نشوفو هذه 1 اي، ها اي زد ان، وعندك زد بريم هي 1 وها 1 هي ها 1 ضربة اي هي 1 هي 2 هي 3. عندك ها زد دو هي اللي هنا هي زد دو ان بريم من زد ان بريم من 1. وعندك هو هذا مركز التحاكي، وهذا اوميغا زد دو اوميغا. خصنا نعرفو شحال، هو هذا اوميغا. لو رابور هو كنديرو الموديل يعني يعني نديرو نخرجو هاديك اش دو زد زيرو تساوي هي زد، يعني اش دو زد دو ان تساوي هي زد دو ان، ونخرجو او بي يعني زد او بريم هي ناقص 1 زائد اي، أ في زد دو أو هي 0 زائد بي. عندك زد ان بريم هي 1 زائد 3 اي كتساوي زد ان. نكتبوها صغلى فوق بحال السيميليتيد بحال هكايا. نكتبوها هي اش يعني هي أ زد دو زيرو بليس بي
على زد دو أو بريم. وعندك هادي شنو هي أ زد دو إن بليس بي إيكال هي زد دو إن. وهادي شنو هي؟ هي إس دو زد دو إن سكوند. هي هادي كتساوي هي أش دو زد دو إن. أش دو زد دو إن كتساوي هادشي. مفهوم زائد بي، يعني لهنايا يعني بي كتساوي هي ناقص واحد زائد إي. ونعوضو على هنا هي واحد زائد تروا إي كتساوي هي أ بليس إي. نعوض بي بالقيمة ديالها هي ناقص واحد زائد إي. نحولو هادي لهنايا، نمشي نخرجنا باش مديش لكم وقت. هي أ إيكال هي هادشي، عوضنا وخرجنا، ضربنا لهنايا في المرافق، ضربنا في المرافق هي جوج، ولهنايا هادي زاد في زاد بار كتساوي هي إكس أو كاري بليس إكغيك أو كاري. بغيت نبين ليكم هاد الموا هي تولي هادي إكس أو كاري بليس إكغيك أو كاري. اللي بغيتو ديرو إكس أو كاري بليس إكغيك أو كاري ديريكت. أنا درت لكم هاد الموا وخرجت، يعني أ إيكال دو، يعني أش دو زد كتساوي هي دو زد بليس بي. بي هو إي ناقص واحد، يعني أوميغا شحال كتساوي هي بي. المركز هو كيساوي بي صفر واحد ناقص أ. بي شحال عندنا هو ناقص إي ناقص واحد على أ. شحال كيساوي هو جوج. شحال كيساوي هو إي ناقص واحد ناقص جوج هي ناقص واحد كيساوي هو واحد ناقص إي. وهذا المركز هو واحد ناقص إي. هو المركز، وهذا المركز. وهذا المركز. ولا بغينا نجبدو الكا ديالو، نديرو زد دو إن بريم ناقص زد إن وزد أو زد إن بريم على زد إن بريم ناقص زد إن على زد أو بريم ناقص زد أو. ونخرجو ولا نديرو الموديل ديال هاد الدفلفي، وتخرج لينا جوج، وتخرج لينا إلا درنا الموديل يخرج لينا جذر جوج كيساوي جذر جوج. وعندنا في هاد الحالة اش كيساوي هو أوميغا دو زد دو إن سكوند على أوميغا دو زد دو إن. كيساوي هو أوميغا زد دو أو إن على أوميغا دو زد دو زيرو. يعني ناخدو واحد ديال هادي هي زد دو أو موان زد دو أوميغا على زد دو أو موان
زد دو أوميغا، هادي أوميغا يعني شحال كيساوي أو بريم، شحال كيساوي أو بريم كيساوي هو ناقص واحد زائد إي ناقص زد دو أوميغا. أوميغا شحال هو واحد ناقص إي، بعد الناقص أدخل عليهم على أو هي صفر ناقص واحد زائد إي. عفوا الفارق أبسول حتى غناخدو المعيار. المعيار حنا كنحسبو المعيار هادي المعيار هادي بحال كاين المعيار ديال هادي المعيار يعني كتساوي هادشي، يعني نخرجوهم ناقص واحد مع ناقص واحد، هادي مع هادي تكون اللي هي ناقص جوج، هي ناقص جوج، وهادي مع هادي تولي بليس، هي بليس دو إي على ندخلو الناقص لداخل ولا واحد ناقص إي. يعني نمشيو نحسبو هادي ندير لها المعيار ديال هادي أوكاري وهادي أوكاري، ونضربو نضربو لهنايا نوحدو ليهم مقام بعدا كاين، نوحدو ليهم مقام واش ندير المعيار ندير لهم نضربو في المرافق فوق لتحت، يعني موان دو بليس دو إي فوا ان بليس إي على جوج، حيت لهنا ضربنا في المرافق هي واحد زائد إي، لهنا واحد زائد إي، لهنا واحد زائد إي، ضربنا لهنايا في المرافق ديال الفوق لتحت، يعني بقات جوج، يعني غتبقى لهنا جوج، ونديرو هادي نضربو حتى الفوق بواحد زائد إي هاهي، ومن بعد نخرجوها. من بعد كتساوي هي ناقص جوج زائد جوج إي، نعاود نكتبو باش تبان ليكم، نعمل واحد زائد إي على جوج كتساوي على جوج، نخرجو على جوج، نكملو هاديك كتساوي جوج، يعني هي ناقص جوج، هادي في هادي هي ناقص جوج إي، هادي في هادي هي زائد جوج إي، وهادي في هادي هي ناقص جوج، هادي جوج إي جوج، وهادي إي في إي هي موان إي أوكاري هي موان، يعني إي أوكاري هي موان زان، بقات هي يعني هادي مشي مع هادا، بقات هي نديرو هاد في يعني موان كاتر سيغ دو، يعني كتساوي موان دو، يعني كتساوي دو، كتساوي دو، يعني كتساوي دو، هاكا كتساوي دو، و أوميغا كتساوي خرجت لينا كتساوي ناقص واحد إي.